السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما كنتمنى تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة وانتم كتشوفوا هذا الفيديو يا رب العالمين، والسلام والسلام للجميع يا رب العالمين. غادي نشارك معكم هاد البصلة. هذه هي فيها منافع كثيرة. الانسان اللي فيه السعلة جافة، كاين اللي كيقول له وحشيشه، كاين اللي كيقول شاتفه، كل واحد كيفاش كيقول له. هذه عندي انا مجربه بزاف. انا كانت فيا السعله، ما نقدرش نقول لكم عام ولا عامين بل سنين ما خليت ما عملت من الادويه ديال الخرابيس. حتى لواحد النهار عاد قال الولد ديالي الوالده علاش ما تعملش البصله هكا، المهم حكه وطيبه ومن تبرد شربه، وعملتها في حسمية الله. الحمد لله والشكر لله تعالى وتبارك، وكنتمنى الصحه للجميع يا رب العالمين. من تما ما بقاتش كدور بيا، غير كنحس براسي السعله غتجيني كنوض نوجدها وكنشربها، وكنعطيوها حتى للدراري الصغار ديال عامين 3 سنين. المهم البصله ما فيهاش شي ضرر، حنا كناكلوها حتى خضره. كنحكها بسم الله على بركه الله. غادي نبدا نحكها. واحد النهار مشيت عند واحد السيده مرات واحد الدكتور، وجبرتها من لوبيا بوفاندا على العنق ديالها. قلت لها اش عندك؟ قالت لي غير اسكت، السعله راها قتلتني. شبرت انا، هزيت لها البصله وحكيتها لها. قالت لي شنو كتعمل؟ قلت لها بالله انت تشوفني غادي شنو غادي ندير. من بعد طيبتها عطيتها لها، ما دارتش شي كتعرف حتى شي نص ساعه هيداك. قالت لي والله الا ما كنحس مزيان. رجعت هي اللي كتستعمل وبدات كتنصح بها الناس حتى هي عاوتاني. الانسان عارف واحد الحاجه يدي اجر يشاركها مع الحباب، شي مشكل اجر. دابا غادي نعمل لها هادي عندي غير صغيره، غنعمل نص لتر د الماء او لتر الا ربع ديال الماء وغنردها تغلى. عملتها في كاسرونه، غادي ندير لها الماء. كاين اللي كيعمل معها كوكاكولا على حسب المذاق باش يتغير المذاق وصافي، لكن الانسان غيشربها. اللي بغى يعمل كوكاكولا يعمل كوكاكولا على حسب باش تغير المذاق. انا كنعمل غير الماء بوحديته، وتبعوا معايا ان شاء الله يا ربي. غلا كيف غلا طفيت عليه وغنخليه حتى يبرد. تبعوا معايا حتى الاخر. البصله اللي عملتوها من الاحسن كل نهار حكوا بصله وطيبوها كما شفتوا، وعملوها في الشرذومه، وملي تبرد ولا في النبيره وشربوها. غدا عاوتاني عملوها طريه، حيت الا بقات 3 ايام ولا 4 ايام واخا تكون في النبيره راه المذاق ديالها كيتغير. وهذه صحيه وفعاله بزاف بالتجربه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.